لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. السلام عليكم الزلف اللمن. فوالا دوكا لا كونيكسيون راهي تمشي مليح. دونك مانيش عارف لو كان قريتوها ولا لا، قالوها باغتو في الاعلام في الجزائر في المغرب باللي البلديه تاع وجده بغات تهد الصور تاع الدار تاع السي عبد العزيز بوتفليقه. على بالكم باللي زاد فيها وتربى فيها وما بغاش يستعرف باللي هو زاد في وجده. هو دائما يقول باللي راني زايد في تلمسان. وعلى بالكم باللي هادو 1000 مليار دولار اللي سرقوهم اللي دخلوهم تاع البترول تاع الغاز، يعني ما فهمناش واحد الحاجه. كيفاه بورتو عنده شهريه فخامته سي عبد العزيز بوتفليقه، كيفاه ما عندوش درهم بيعاود الصور كيما هاك؟ على بالكم باللي البلديه تاع وجده قالت باللي الصور بغا يطيح. شوف بالك انا قلت باللي ما عندوش درهم الله غالب، بورتون دا درهم 65. على بالكم باللي مجلس محاسبه قال باللي سرق 6 ملايير سنتيم بين 1965 حتى 1978. نقولوا معليش ما عندوش الله غالب. انايا على بالكم باللي انا جزائري كيما نتوما، انا كمواطن جزائري ما نقدرش نخلي الدار تاع الرئيس تاعنا نبغوه ولا نكرهوه. المغرب يهدها، هذه مستحيل. دونك ان شاء الله السمانه الجايه ان شاء الله نروح لوجده نيغوسيو مع الرئيس البلديه تاع وجده باه نشرو هذيك الدار، نصنعوها بيان كوم يفو ونقلبوها متحف ان شاء الله. On va la transformer en musée parce qu'on n'a pas le droit de laisser la maison de naissance et d'enfance du président algérien être détruite par la mairie d'Oujda ou par le gouvernement marocain. Ça c'est inacceptable. C'est la raison pour laquelle je vais me rendre à Oujda prochainement afin de négocier avec la mairie d'Oujda le rachat de cette maison pour reconstruire, pour rénover complètement le mur كيما هكا. على بالكم الصورة ولا كيما هكا، وباه يعني ان شاء الله يفيقوا باللي كاين مواطنين جزائريين ما يبغوش يعني باللي يطيحوا بالصورة تاع الرئيس الجزائري نبغوه ولا نكرهوه. فوالا بون سي با ما فوت هذا السامبول هذا، على بالي باللي نتوما تفهموا السامبول بصح جي في اكسبري باه يعني باه الناس تفهم باللي الجزائر مازالوا فيها رجال وما يبغوش باللي يضحكوا علينا ويضحكوا على الرئيس تاعنا في الخارج. باه نضحكوا بيناتنا هذه سي اكسبتي، بصح باه في الخارج يقولوا بلي الرئيس ما عندوش دراهم باه يعاود الصور، هذه حاجه غير مقبوله. فوالا هذا هو الميساج تاعي تاع اليوم. دونك فوالا on peut pas accepter que la maison du président algérien ne soit pas rénové. هذه on peut pas l'accepter. ما نقدروش نخلوا المغرب يضحك علينا ويضحك على الرئيس تاعنا. يقولوا كيفاه بلاد الغاز بلاد البترول ما قدروش يعاودوا الصور كيما هاك؟ عيب ولا لا عيب؟ دونك فوالا بويسكو على بالكم بلي الرئيس تاعنا مات ربي يرحمه ولا مافيا تاعو راهي تصطبك كيما هاك، يحشموا يخافوا بيعاودوا الصور تاع دارو اللي زاد فيها وتربى فيها. بصح معليش كان رجال كان مواطنين اللي ما يبغوش بلي يتمسخروا بالجزائر في الخارج. وان شاء الله نروحوا لوجده، بقاتنا واحد البلاصه صغيره في الباسبور بيديروا الطومبو، وان شاء الله نشروا هذيك الدار ونقلبوها متحف ان شاء الله. On va la transformer comme un musée et on fera plus tard la même chose avec le FLN, ça sera un musée aussi. Voilà, الحمد لله راكم كاع بخير وان شاء الله نتلاقاو في ساعه الخير. à bientôt ان شاء الله à Oujda au Maroc pour acheter la maison du président, la rénover et la transformer en musée. السلام عليكم وتهلا في روحكم وليلتكم سعيده.